Hello my students, how are you? I hope you are all fine. Today our lesson about simple past for 3rd grade students. Unit 6, Winners. Lesson, Grammar, Simple Past. We use Pupils Book, page 68, plus Workbook, page 54. Teacher name هديل القليوطي. حصتنا اليوم هي عبارة عن مراجعة للدرس الماضي اللي هي Simple Past. هي عبارة عن تلخيص للي أخذناه المرة الماضية وراح يتدون بالدفتر الجرامر اللي معانا. حكينا إحنا عن Simple Past. We use for things that happened at a specific time in the past. أنا بستخدمه للأشياء التي حصلت في الماضي بوقت محدد. حكينا إنه عندنا بعض الكيورد اللي أنا بستخدمها بتشير لإلي to indicate the simple past. زي حكينا yesterday، حكينا this morning، حكينا last week، وهاي الأشياء اللي أخذناها المرة الماضية. حكينا إن السمبل باست بينقسم لقسمين، الريجولار فيربس والأور irregular verbs. الريجولار فيربس وهي الأفعال المنتظمة أخذناها الفصل الماضي، اللي هي بتكون عبارة عن إضافة ال ed or d للفعل، زي play played love loved. تركيزي أنا هون بهاي الوحدة على الirregular verbs، وهي الأفعال الغير منتظمة اللي بتحتاج إني أنا أحفظها علشان أعرف أحل، زي sit sat win won. How to make the simple past. أنا كيف بدي أصنع جملة في الماضي البسيط؟ لما بتكون الجملة عندنا الأفيرماتيف وهي الجملة المثبتة، بتكون عندنا subject plus verb to plus object. subject حكينا عنه وهو الفاعل، الverb to هو بيكون simple past plus الobject هي المفعول به بيكون تكملة الجملة. عندنا for example the children went to school last week. The children went to school last week. الجملة عندي هون بالماضي، عندي الدليل هو last week. last week هي دليل إن الجملة عندي بالماضي. الverb اللي أنا استخدمته هو irregular verb وهو went. went هون هي الverb to بالsimple past. استخدمت went لأنه أنا عندي last week دليل للزمن الماضي، والفعل هون irregular verb. sentence number 2 the children played football yesterday. الأطفال لعبوا بالكرة البارحة. استخدمت هون regular verb، استخدمت فعل منتظم، ضفت له فقط ed بدليل الجملة إنها بالماضي عندنا yesterday. بالform negative أو negative form in simple past عندنا subject plus did not plus verb 1 plus object. عندنا الفاعل بستخدم بعده did not هي أداة النفي plus الverb بيكون infinitive. ليش الverb بيكون infinitive؟ لأنه أنا استخدمت عندي did not. for example the children did not go to school last week. الverb عندي هون irregular. last week دليل للزمن الماضي. نفس الجملة الأولى بالأفيرماتيف استخدمت went لأنها جملة مثبتة، لكن أنا بدي أنفيها فأنا استخدمت did not. بدي أرجع الفعل للزمن الأصلي، الزمن الأول اللي هو الزمن الانفينيتيف، بصير عندي go. هاد لازم أنا أحفظه للأفعال الirregular verb. The children did not play football yesterday. did not play هون regular verb، أنا بس شلت ed، بس أنا عملت حذف للed لما ضفت did not، لأنها فعل منتظم ما تغيرت السبيلنج تبع الفعل، بس بالجو لأنه الفعل غير منتظم أنا غيرت السبيلنج كامل. في question form عندنا did plus subject plus verb 1 plus object، وما ننسى question mark. did the children go to school last week؟ استخدمت irregular verb الجو مع الديد، نفس المثال بالأفيرماتيف، لكن هون صار الفعل عندي go، رجع التصريف الأول لأنه عندي did. بدي أجاوب على السؤال هذا بحكي yes they did or no they didn't. sentence number 2 did the children play football yesterday؟ regular verb yes they did no they didn't. أنا حطيت لكم الجمل مرة regular ومرة irregular verb، استخدمت فعلين عشان أبين لك إنه الجملتين بتكون عندي بالماضي، لكن لما بالفعل المنتظم فقط بضيف ed or d، وبالفعل الغير منتظم بتغير عندي spelling كامل.
هون عندي بعض الأمثلة، الجمل بتكون عبارة عن أمثلة للسمبل باست. هاي كمان كانت مدونها بالدفتر. complete the sentences. I فراغ a movie yesterday. عندي الفعل see وعندنا yesterday الجملة بالماضي، فأنا شو بدي أستخدم هون؟ I شو بصير الفعل see؟ saw. I فراغ my friend last week. عندنا not see. not هون دليل إنه أنا بدي أخلي الجملة بالنفي، والنفي بالماضي شو لازم أستخدم الأداة؟ I did not see my friend last week. إذا أنا حطيت هون did not فاستخدمت الفعل بالتصريف الأول اللي هو see. last year I a gold medal. والفعل عندي win ولast year بالماضي، فأنا هون بحكي I won a gold medal yesterday last year. sentence number 4. بدي أسأل هون، عندنا question. السؤال هون شو بده يكون؟ شو ببدأ السؤال؟ ببدأ بدid. did the children فراغ under umbrellas. عنا sit بتضلها sit. ليش ضلت sit؟ لأنه عنا did. yes they did. number 5. did Lama say good morning to her teacher? No they didn't. إذا مع did didn't بتصير الفعل بالانفينيتيف، برجع فعل أول. هاي الأفعال يا ثالث حفظ شفهي زائد كتابي، مهمة جدا. هاي الأفعال اللي معانا بالدرس بالوحدة هاي كلياتها معانا حفظ. see saw win won sit sat go went eat ate say said come came leave left. الورك بوك page 54. question number 3. correct the sentences, use the words in the box. بدي أصحح الجمل وبدي أستخدم الكلمات اللي بالبوكس. فكرة السؤال يا ثالث إنه أنا عندي هون جملة أنا بدي أنفيها، ولما أنفيها بدي أستخدم الفعل الموجود عندي، بدي أرجع للتصريف الأول. ليش؟ لأني أنا بستخدم بالنفي did not. number 1. we went to a football match. we went to a football match. no we did not go to a football match. ليش هون صارت عندي go؟ التصريف الأول من went هو go. ليش حطيت go؟ لأنه عندنا did not. Uncle Bob won a gold medal. no Uncle Bob did not win a gold medal. أنا بعرف إنه التصريف الأول لكلمة لفعل won هو win. أنا هون لازم أكون حافظهم يا ثالث. The winner came from America. no the winner did not come from America. التصريف الأول من came هو come. Dad said goodbye to the winner. no Dad did not say goodbye to the winner. we saw the cycling competition. no we did not see the cycling competition. last one. we sat under umbrellas. no we did not sit under umbrellas. إذا sit sat see saw say said come came win won go went. نحفظهم يا ثالث. work sheet. عندنا هون ورقة عمل. هاي الورقة عندنا إياها homework، هي واجبنا. بنكتبه على الدفتر وبنحل وبتبعتوا لي إياه عشان أشوف إذا صح أو لا. الهوم وورك اللي عندنا دراسة التلخيص، تدوينه في الدفتر، حفظ الأفعال المكتوبة عندنا بشكل شفهي وكتابي. بالملزمة صفحة 5 التمرين الأول والثاني والثالث حل، بتبعتوا لي إياه بتورجوني إياه، زائد حل ورقة العمل بنهاية الفيديو بتدونوها في الدفتر.